حصريا على تين تايم. واخيرا لقيتك يا حقير. لك شو سببك انت؟ مرتي بحالة خطيرة هلا. كان لازم اجي وقلت من زمان كثير. يلا قوم لشوف، قوم وقاتلني مثل الرجال. يلا ياسمين قوموا بسرعة قاتلني، يلا لشوف.